السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى واجمل متابعين في الدنيا؟ اهلا بيكم في قناة ماما واخواتي. الفيديو بتاعنا النهاردة هنعمل مع بعض الخلطة الجبارة للقضاء على التهابات الجهاز التنفسي والسعال الجاف. زي ما احنا عارفين في فصل الشتاء كلنا بنتعرض لالتهابات الجهاز التنفسي والسعال الجاف، ويمكن كتير مننا بيروح لدكاترة كتير وبياخد علاجات كتير لكن بدون اي نتيجة. زي ما قلنا النهارده هنعمل مع بعض خلطة جميلة جدا بتساعدنا على القضاء على السعال الجاف وعلى التهابات الجهاز التنفسي، التهابات الرئة، تخفيف من اعراض الحساسية. الخلطة دي عبارة عن ايه؟ زي ما انتم شايفين قدامكم الخلطة عبارة عن حبة البركة. زي ما احنا عارفين ان حبة البركة طبعا مفيش اي بيت بيخلى من حبة البركة، بنستخدمها في المخبوزات وفي الحلويات وكمان بنستخدمها كمشروب. عندنا كمان الكزبرة الناشفة طبعا عارفينها، وعندنا كمان الكمون، كلنا عارفين الكمون، وعندنا كمان نبات اسمه نبات الحرجل، ويمكن عملنا عليه فيديو قبل كده وقلنا نبات الحرجل ده بيبقى متوفر عند العطار وثمنه مش غالي في متناول الجميع. طبعا زي ما قلنا الخلطة بتاعتنا زي ما قلنا عبارة عن حبة البركة والكزبرة الناشفة والكمون ونبات الحرجل. طبعا الخلطة دي كلها بتكون بكميات متساوية، وطبعا بنبتدي نخلط المكونات دي كلها في بعضها زي ما احنا شايفين قدامنا كده. وزي ما انتم شايفين بعد ما احنا خلطنا الاعشاب بتاعتنا كلها في بعض بالشكل اللي احنا شفناه قدامنا كده، طريقه الاستخدام طبعا هنجيب معلقه من الخلطه دي كلها زي ما انتم شايفين قدامكم، معلقه صغيره، ونضيفها كده في كوبايه بالشكل ده، ونبتدي نضيف عليها ميه مغليه. طبعا زي ما احنا شفنا كده يا بنات ضفنا معلقه من الخلطه بتاعتنا، معلقه صغيره من الخلطه بتاعتنا في كوبايه زي ما انتم شايفين قدامكم، وبعد كده هنضيف عليها هنضيف لها الميه المغليه بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. وبعد كده طبعا هنقلبها كده بالشكل ده، وبعد كده هنبتدي نغطيها كده ونسيبها لمدة ربع ساعة. بعد كده نصفيها، وبعد ما نصفيها طبعا نشربها ونعمل الوصفة دي مرتين الصبح وبالليل لحد ما يخف عندنا أعراض الكحة نهائيا بإذن الله. زي ما انتم شايفين الخلطه بتاعتنا احنا حطيناها في برطمان ازاز زي كده. طبعا وقت ما تستخدميها تاخدي معلقه صغيره وتضيفي عليها ميه مغليه، سيبيها لمده ربع ساعه، وبعد كده تصفيها وتشربيها الصبح وبالليل لحد ما اعراض التهاب الجهاز التنفسي او الكحه او سعال الجاف يروح من عندك خالص، والتهابات الجهاز التنفسي تروح الاعراض خالص باذن الله. نتمنى ان شاء الله. طبعا طريقه سهله وبسيطه، والاعشاب كلها اللي استخدمناها في الخلطة كلها أعشاب معروفة. قلنا عبارة عن حبة البركة ونبات الحرجل والكمون وكمان الكزبرة الناشفة، يعني كلها أعشاب كلها احنا عارفينها ومعروفة بنستخدمها في البيت. وطبعا الوصفة دي يا بنات كان أهل زمان بيستخدموها زي ما قلنا في أعراض التهاب الجهاز التنفسي أو السعال الجاف، وكانت طبعا بتجيب نتيجة ممتازة. أتمنى إن شاء الله بإذن الله تجربوها وتقولوا رأيكم فيها إيه. نتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون حاز على رضاكم. يا ريت لأول مرة تشوف الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.